وصفة ما خصهاش تخطاكم في المنزل ديالكم، الصالحة للكبار والصغار، مفيدة بزاف بزاف، نزلت تاع البرد. كيف ما كتعرفوا الجو ديال البرد هو هذا، فحضروها في المنزل ديالكم. السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد، وصفه جديده. اليوم غنشارك معكم ماشي ماسك، اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه اللي متاكده وضروري انكم غتجربوها وغتلقاو عليها نتيجه. هاد الوصفه كنستخدموها من زمان، ودابا الفصل ديال البرد، فصل ديال الانفلونزا ديال الرواح، وليداتنا مع المدرسه دغيا كيمرضوا لينا، فهاد الوصفه ضروري تبقى عندك في المنزل ديالك ودائما تعطيها لولاداتك وحتى لراسك، فهي زوينه بزاف. كما كتعرفوا ان ديما وليداتنا مع المدرسه والجو ديال البرد كيضرهم، ضروري كيضربهم البرد وكيبداو يكحوا، فهاد الوصفه ما تخطاكمش في المنزل ديالكم، ديروها وبقاو تستعملوا دائما، تعطوا وليداتكم منها كل صباح وان شاء الله غيكون غير الخير. هاد الوصفه هذه الصراحه انا ما كتخطانيش في المنزل ديالي، زوينه بزاف بزاف، واحسن حاجه من الانتيبيوتيك ولا شي حاجه هي هاد الوصفه هذه. فبالنسبه للمكونات غنشوفوا كما كتشوفوا، غادي نحتاج الشريحه، غادي نشدها، غادي نغسلها، وغادي نحتاج الثومه. فالثومه من الافضل انها تكون الحمراء، ما تكونش هذيك البيضاء. وبالنسبه للمكونات غنحتاج زيت الزيتون، وواحد القرعه ديال الزاج تكون معقمه ونقيه. انا استعملتها ديال عندي خاويه، عقمتها ونشفتها. هي اللي فاش غنديروا الوصفه ان شاء الله. غندوز باش نقدم معكم الوصفه، ورجعت لكم باش نحضروا الوصفه. كما كتشوفوا الثوم هنا نقيته، ويعني نقيت ليه القشره ديالو وغسلته. من بعد كما قلت لكم الشريحه غسلتها، غادي نشدها وغادي لكن ناخذ الشريحه وكندير وسطها كما كتشوفوا هذا، وكنستمر بنفس الطريقه باش ما يجيش الفيديو طويل. بنفس الطريقه كندير كلشي. هنا درتهم في الكسكاس باش يتفوروا، غنخليهم حتى يتفوروا ومن بعد غنوريكم اش غندير. هنا كما كتشوفوا طابت. هنا بعد ما طابت يعني كتقيسها، كتلقاها بانها يعني دغيا كتعجن. نبدا بسم الله. هنا اللي دخلتوها كتحاولوا انكم توركوا عليها مزيان باش تلاصق مع اختها. وبعد ما كتشوفوا، بعد ما كملتو كامل درتو في القرعه، كناخذ زيت الزيتون كنخوي عليه. بسم الله. كنخوي عليه مزيان زيت الزيتون حتى كيتغطى فداك زيت الزيتون. كنسدو القرعه مزيان وكنحتفظوا بها في مكان يكون مظلم مده ديال اسبوع، وكنستعملوها وجربوها. من غتجربوها غادي تداوموا عليها، ما غاديش تخطاكم. تبقاو دائما تصاوبوا بالكثره باش هكا يعني تقدكم العائله كامله، فكونوا متاكدين غادي تهناو من الدويات، وبالنسبه للدراري غادي تهناو من الانتيبيوتيك. هنا بعد ما دازت اسبوع على الوصفه كتبداو تستعملوها. كما كتشوفوا كتكون طايبه، كتهزوا وحيده ولا اللي بغيتو، وبالصحه والراحه. كتمنى وصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من اللايك ديالكم. تهلاو في ريوسكم.